السلام عليكم. اليوم عندنا شطيطحة بطاطا بدون لحم من قناة أمال عباسية سويتس. في الكسرونة ديري زيت وبصلة كبيرة مرحية رقيق، خليها تتقلى مليح، ومن بعد زيدي لها ثوم مهرس، حبة طماطم كبيرة تعود كبيرة بزاف مسكرفجة، وطماطم مصبرة، قليهم هما ثاني مليح مليح، ومن بعد تبلي بملح، فلفل كحل وعكري وفلفل حمر حار ورند، قليهم مع شوية زيتون خضر تكوني لحتيه وشوية كزبر مقطع، قليهم bien. ومن بعد ديري البطاطا تاعك تعود مقطعه دوائر ما يعودوش خشان بزاف باش تجيك بنينه، قلبيها تقليبه خفيفة وزيدي لها ماء سخون قيس ما طيب البطاطا برك وتخثار لك la sauce، ما تكثريش، وخليها على نار هادية. بعد ما تغلي غطيها وخليها تطيب مده هكذا، ومن بعد قوي لها النار تخثار شوية la sauce نتاعك، وقدميها مع شوية كزبر مرشوش عليها من الفوق. كانت وصفة سريعة وبنينة في نفس الوقت، مشكورة مولاتها. نتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.